احنا هان محرومين كل شيء، احنا هان اولاد مش عايشين، مش عايشين هان الاولاد محرومين كل حاجة. لا لا بدي ياكل، فيش شيء ياكلوه، فيش يشربوه، صاروا يشربوا مية مالحة. والله ما في. هذا الولد هيو بقول لك عنده سخونة وعنده برد، فيش شيء يلبسه، له كم يوم في هالغيار، شايف كيف؟ ما فيش شيء يلبس.